صار بي موقف، يلا وصلت القناه. شلون؟ طبعا اول شغله انت ما باركت لي، اشتريت هاي ام القلاص. هاي الجي قلاص. اي. خوي جيت مستعجل، انا تاخرت. جيت امشي من هناك 170 175. على السريع. يم المحطة مال ابو قريب. اطلع قبالي مرة. يابا لا اطلع راسي من الجامه، دق لها horn، يابا ولك. ولك ولك، ما تفعل، تضحك علي، قافله مصعده الجام وتمشي. سوت كسرت هيك بالسياره. صارت التريلا قبالي، خرب ابليس، يابا شو اسوي؟ وين اروح؟ انا سياقتي مو مضبوطه. شنو سيارتك انت؟ جي قلاص، هام القلاص. تريت وين نزلت، شو اسمه، حدرت لك على ترابي. امشي ويصير لك التيل بوجهي هنا، أنا ما قدرت، شو اسوي؟ شو تسوي؟ تعال ترابي. قلت توكلت على الله. كان ادوس لك brake. كان تطلع رجلي من البطانيه، امي قعدتني، قالت: محمد، ما عندك لقاء اليوم؟ قالت لي: نايم متدافر، ما تقول ايش فيك. طبعا تحياتي لك، تحياتي للشعب العراقي بصورة عامه.